السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتسناو كاش ما يطلعوا معانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللي راهم معانا في اللايف، اسكو vous pouvez juste confirmer le son؟ اسكو راكو تسمعوا ولا ها؟ فقط باش نقدر نبدا ندخل مباشرة في الموضوع تاع اليوم اللي هو توجور الحدود وتذاكر، وشكون يروح شكون ما يروحش شكون يقعد. نور خنوفة، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته اختي. اوكي تري بيان، نستناو يطلعوا معنا شوي فقط. بوج معاني سعدي، السلام عليكم. فيروز السلام عليكم. بالجمعة جديد دوك نقول لكم أخي إيناس، وعليكم السلام. نبيلة، وعليكم السلام أختي. نسناو شو برك ولا ما نسناش باش ما نتعطلش عليكم. فقط ندخل مباشرة في الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. j'espère que vous allez bien، que راكم ملاح، que الأهل تاعكم راهم ملاح، que أموركم راهي مليحة. راح نقعدوا توجور في الموضوع تاع الحدود وشكون يروح وشكون يجي والتذكرة، لأن رانا نشوفوا من نهار يعني صدر باللي راح يكون هناك فتح جزئي للحدود. بزاف امور راهي مخلطه، الناس راهي تريزيرفي، ناس تشري من اير فرانس، ناس تشري من التركيش، ناس تشري من القطريه. الصباح البيت تلقاوه 230، العشيه تلقاوه 780. واحد يقول لك هذا برنامج رحلات، نداك يقول لك ها كاين تعديل طفيف ممكن يطرا من بعد. هو حاجه برك بغيت نفهمكم فرد حاجه، يعني باش تكون واضحه لكم، لانه على بالكم بلي راكو كي تشريو هذه التذاكر وما تكونش هاد لي كومباني معنيه باش تهبطوا معها الجزائر، رايحين يحطوا لكم دي زافوار ومداتيك ما نعرف يردوا لكم على عام ولا عامين وما نعرف تروحوا ولا ما تروحوش. انا رايحه نعطيكم كما نقولوا احنا الرسمي، لانه راكو شفتوا باللي نهار حطيت المصدر تاع الحدود، يعني الحاجه كي نعرفها باللي صح وحقيقه راني نقولها، الحاجه اللي ما نعرفهاش ما ندخلش روحي فيها، ما نمدش معلومات خاطئه للناس ونداتيك قادره ناس تشري تذاكر. انا نهار الاول مع فتح الحدود درنا منشور وقلت ما تشريوش التذاكر، ما تشريوش التذاكر، نستناو ما تشريوش التذاكر. مازال يا اخي. هي انا راح نقول لكم دوكا كيفاش دوك هذا فتح جزئي، لانه على بالنا ابخي هاد لا ديوغي اللي الجزائر كانت قافله ما تقدرش تحل على فرد خطره للجزائريين المغتربين اللي راهم في العالم كامل، لانه حنا رانا نهضروا في فرنسا بصح الجزائريين راهو التواجد تاعهم بارتو، راهم اون ازي اون اوروب اون امريك، راهم اون افريك، راهم هنا، يعني التواجد تاعنا راهو بزاف، ما كانش غير الناس اللي في فرنسا برك اللي راهي تحوس تدخل الجزائر، راهم كاين جزائريين في كل مناطق تاع العالم. افهموا الفتح الجزئي للحدود هو انه راح تبدا بروغريسيفمون، صافدير تبدا غير بالعقل، ما يقدروش من نهار الاول يفتحوا على جهه للناس الكل تدخل. لهذا راني نقول لكم ما تشريوش التذاكر، ما تشريوش التذاكر، لانه التذاكر لحد الان طونك لو ديكري اوفيسيال ني با انكور سينيي، مازال ما خرج، مازال ما دخلش، مازال ما الديكري هذا مازال ما خرج، مازال ما تسنياش، لانه هي صح كاين فتح للحدود بصح مازال ما بانتش شكون يدي ولا شكون يجي ولا مع من تقدر تدخل ولا مع من تقدر تخرج، ولا الشركه اللي تدي، ولا عدد الاماكن اللي كاين لفرنسا، عدد الاماكن اللي كاين لتركيا، عدد الاماكن اللي كاين لكندا، عدد الاماكن اللي كاين لامريكا، ما هيش واضحه لحد الان. هو الحاجه الوحيده اللي يعني الانسان كي يخدم غير بعقله، الحاجه الوحيده هي باينه باللي الخطوط الجويه الجزائريه هي اللي حتكون عندها هذه البرامج، ممكن يزيدوا معها اير فرانس،
ممكن يكون معاها اير فرانس، لكن دائما نقول ممكن، لانه كي نتخموا لها لوجيكمون كاين 5 رحلات في النهار تدخل للجزائر، كاين 3 رحلات تدخل الجزائر العاصمه، وكاين رحله تروح للقسنطينه، وكاين رحله تروح لوهران. الوغ لي 3 فول اللي راح يدخلوا للجزائر، هاد لي فول ماهمش حيدخلوا كامل من فرنسا، صافي ما عندهمش غير فرنسا اللي تدخل. كاين بروغراماو لا غروند بريطان، بروغراماو كندا بلي ديمانش، بروغراماو جو بونس لا تركي، كاين بليزيور بروغرام، ما كانش غير فرنسا. يعني كيفاش راح يعني في حسابكم دوك اير كندا تجيب، والقطريه تجيب، والتركيه تجيب، ولا كي يوصلوا للجزائر كيفاش حيدخلوهم؟ لانه كل واحد راح يدخل للجزائر راح يدير ان تيست انتيجينيك. ان تيست انتيجينيك هما ينحيو لنا قطره تاع الدم، ينحيو قطره تاع الدم ويديروا ان تيست كي تري رابيد، يعني 10 مينوت يخرجوا لي ريزولتا باش يشوفوك بوزيتيف ولا نيجاتيف. راكو ايماجيني برك العدد الهائل تاع هاد الناس، وكان نقولوا كل طياره تهز 200 باساجي اللي راح يدخلوا على الجزائر العاصمه هواري بومدين راح يكونوا 600 هذو كل لازم تخليو لهم 10 دقائق باش يخرجوا لي ريزولتا تاعهم تاع لي تيست انتيجينيك. ومدات كي يخرجوا لي تيست انتيجينيك راهو وقت لي باغاج، صافي دير لي ديمارش سا با بروندر بلوس دو طون، راح يقعد الوقت كبير، راح يقعد الوقت كبير باش الناس تخرج. الوغ 3 طيارات اللي تدخل الجزائر با فورسيمون رايحه تدخل من فرنسا، با فورسيمون رايحه تدخل من فرنسا، كاين اللي حتروح ممكن هي فرنسا عندها شارل دو غول، عندها اورلي، عندها مارسيل، وعندها ليون. بصح الرحلات اللي تدخل الجزائر راهي تدخل من العالم كامل، صافي قادره تدخل وحده من فرنسا، تدخل وحده من لا تركي، تدخل وحده من كندا، ولا تدخل وحده من بريطانيا، وحده تدخل من اسبانيا. يعني هذه الرحلات راهي موزعه على هذه الدول اللي داروها كمرحله اولى، رانا نقولوا كمرحله اولى، لانه من بعد يعني بروغريسيفمون الحدود راح تحل وحترجع الحركه تاع الطيران عاديه. بصح كلش يبدا بروغريسيفمون. يعني دوك لحد الان ما تشريوش التذاكر من انترنت، ناشطي با دو بيي سور انترنت مادام مازال ما على بالكمش باللي شكون اللي راح يدي، ولا شكون الشركه اللي عندها الحق تدخل المسافرين للجزائر. ما نقدروش دوك انا نروح نشري مع اير فرانس وبدا كيقول لك نو اير فرانس ما تدخلش، عندنا غير الخطوط الجويه الجزائريه اللي عندها الرحلات المبرمجه. واش راح ندير انا بالبي تاع اير فرانس؟ راح نقعد نستنى حتى نهار يحلوا الحدود يعني كليه باش ندخل؟ لهذا الحدود رانا قلنا تفتحت جزئيا، راهي تفتحت جزئيا. راهم داروا برامج تاع الرحلات. انا شفت البارح السيد نور الدين بالمداح حط برنامجه تاع الخطوط الجويه الجزائريه، قال لك بلي راح يكون فيهم تعديل، لكن الاغلبيه هذوك هما الرحلات اللي رايحين يكونوا كمرحله اوليه، راح يكونوا كمرحله اوليه. بالنسبه لي باتو والله ما تلقوش لي باتو، لي باتو راهم يقولوا بلي ابارتيغ نورمالمون دو 13 جوان، صافي دير بداو بهذا من لو 1 جوان جو بونس حتى لو 13 بهذه الرحلات الاوليه باش يشوفوا اسكو الجزائر امكانياتها لوجيستيكمون، اسكو لا لوجيستيك او نيفو دو لايروبور هواري بومدين ولا لايروبور دو قسطنطين محمد بوضياف ولا الثانيه في وهران، اسكو بوف يستقبلوا هاد الناس ويديروا لهم لي تيست ويخرجوا لي ريزولتا. يعني ما يقدروش يبداو النهار الاول هكاك دون فاصون يقول لك ادخلوا لو غران روش الناس الكل تدخل بدات كيبداو لي تيست، وحنا الله يبارك نعرفوا الامكانيات تاع بلادنا ونعرفوا الناس كيفاش تخدم، ويعود واحد تخلط له لي زاناليز تاعو مع المراه مع الراجل مع الطفل، ولا لا هذا موش نتاعي، لا هذا تاع يعني بلا ما ندخلوا في لي ديتاي، بلا ما ندخلوا في الامور اللوجيستيكيه. خلينا غير في التذاكر وفي التذاكر والرحلات. رانا نقول لكم ما تشريوش التذاكر عبر انترنت طونك ما على بالكم شكون لي كومباني اللي راح يديو من لو بروميير لي دو بروميير سيمان، يعني من بروميير لو 15 مازال ما على بالناش شكون هي لا كومباني. دوكا كي يمدوا التوضيح دوك بيان الرئاسه راح يخرج المرسوم تاعو ويقول فوالا الخطوط الجويه الجزائريه مسموح لها باغ اكزومبل تجيب الرحلات، ولا كان خطوط فرنسيه عندها رحله في الاسبوع، ولا الخطوط الكنديه عندها رحله في اسبوع، ولا الخطوط التركيه ولا الاسبانيه. هذيك الساعه الناس تقدر تشري. بصح باش تروحوا تشريوا لي بيي دوك راهو مايش اللي يريزيرفي يروح، ما كانش هذه تاع تريزيرفي تروحي. لو كان هكاك الجزائريين كل يهبطوا، الجزائر كل تهبط. لو كان هكا المغتربين اللي راهم برا كل يشريو لي بيي ويدخلوا. باينه بلي سي با لوجيك، باينه سي با لوجيك. ناشتي با بيي حتى نهار يقولوا لنا شكون هي لا كومباني اللي رايحه تهبط، شكون اللي راح تهبط الجزائر.
فورسيمون انا يعني 90% 90% نظن يعني رايي الشخصي انه انه الخطوط الجويه الجزائريه هي اللي رايحه دير رحلات كمرحله اوليه لانه هذا داروه كمرحله اوليه وبدات كيشوفوا. كاين حاجه ما هضروش عليها، انه الجزائر راهي حابه تستضيف القمه العربيه لو 5 جويي ان شاء الله في الجزائر. يعني لازمها تكون تهيئه للمطارات، ولازم تكون تهيئه لهذا، لانه حتجي وفود. وشكون هي الخطوط اللي رايحه تدخلنا للبلاد، شكون الخطوط اللي رايحه، شكون الشركات اللي راهي معنيه بهذه الرحلات، ومن بعد تيك نشريو. وانا الصباح سمعت هذوك لي دكتور تاع الكوميتي سيانتيفيك اللي ناضوا يهضروا في الجزائر في اذاعه سطيف، قالوا باللي الناس اللي راح تدخل كمرحله اوليه هما الناس اللي عندهم باغ اكزومبل وفيات، الناس اللي كانت عندهم بتاتخ ماتوا لي بارون تاعهم وما حضروا لهمش، يعني ناس كانت عندهم حالات استعجاليه وكانت الحدود مغلوقه. كذلك يعني حسب رايي الشخصي، ويبقى رايي الشخصي، باينه بلي راح يكون فيها ثاني صحاب المعرفه واللي يعرفوا، يعني رانا بلادنا ونعرفوها ونعرفوا كيفاش يخدموا. احلى المهم نقولوا بلي هذا الفتح الجزئي خير من ما كانش. فتح جزئي بتاتخ راه يكون فتح كلي للحدود. كذلك انا عن نفسي يعني ونظن الادمينات راهم معايا صح، حنا توحشنا والدينا. انا وحداني نهار كامل نعيط في لايف، نهار كامل نقول توحشت دارنا، توحشت اهلي، توحشت بلادي. بصح كي نوصلوا للصح ممكن كاين حالات اللي راهي بريوريتير عليا انا ولا على اي واحد فينا. كاين ناس اللي راهم اهاليهم في السبيطارات، كاين ناس ممكن هذو لو كان يدخلوهم في مرحله اوليه احسن، يعني حالاتهم استعجاليه يكون احسن، يعني لو كان يبداو بهم، لانه اللي عنده وفاه ولا اللي عنده مرض ولا اللي عنده حاله استعجاليه مش كيما واحد يعني على بالو بلي اهله راهم لاباس وكامل توحشنا كامل بغينا نروحوا للبلاد. لكن كل شيء يجي بالعقل. رانا قلنا باللي مرحله اوليه ما تشريوش لي بيي سور انترنت، ما تشريوش حتى يقولوا لكم شنو هما الشركات اللي راهي معنيه بهذه الرحلات. يعني قادره يحطوا شركه الجزائريه ويحطوا معاها باغ اكزومبل شركه اسبانيه، قادرين يحطوا اير فرانس، قادرين يحطوا اسل، قادرين يزيدوا التصيلي مع الخطوط الجويه الجزائريه. يعني لحد الان كلش راهم بازي سوغ اير الجيري، راهم الخطوط لحد الان راهي غير الخطوط الجويه الجزائريه اللي معنيه بهذه العمليات. مازال ما قالوا لناش شكون الشركات الاخرى اللي حتكون، والناس راهي تشري. واحد يقول كان لقيت في اير فرانس لقيته شريته، واحد يقول كان نشريه مع الخطوط الاسبانيه. ما تشريوش اير الجيري من بكري تبيع لك البيي. اير الجيري ماذا بها تبقى الفون لي بيي، هي ماذا بها تبيع مالغري على بالها بلي ماهيش الناس الكل تقدر تدخل باش تعمر لي كاس نتاعها فقط. وداك يقول لك ندير لك افوار ولا خليه العام الجاي ولا نخليه العام الجاي، ولا نديروا لك كي تحلوا الحدود نبدلوه لك. نو ما يعني دراهمكم احكموهم حتى نهار تكونوا سيغ باللي راح تكونوا يعني سيغ راح تدخلوا للبلاد. لانه دوكا ما على بالناش شكون راح يدخل في هذه الرحلات. راهي 5 رحلات للمغتربين في العالم باسره، يعني ما راهيش غير فرنسا. راني نشوف لي جروب تاع المغتربات هنا في سور فيسبوك، راني نشوف الناس هذو كل واحد يقول لك انا نشري، انا 5 تشريو ما على بالكمش اسكو تروحوا ولا ما تروحوش. لحد الان راني نقول ما تشريوش التذاكر عبر انترنت، ما تشريوش هذا لي سور لي بلاتفورم تاع لي بلاتفورم دو فواياج. يفو با اشتي لي بيي دوك طونك على بالنا بلي كاين فتح جزئي، على بالنا بلي كاين اجراءات، على بالنا بلي راح يفتحوا بالعقل، على بالنا بلي ان شاء الله خير راح تكون وراها ممكن يحلوا كلية، على بالنا بلي بوغ ان ديبار راح يكون كلش تدريجي. وهذا امر يعني مفروغ منه سون كريتيك. باينه باللي كلشي يبدا تدريجيا، يبداو بهاد 5 رحلات يوميا حتى ان شاء الله يرجعوا للرحلات كما كانوا من قبل. يعني الناس كل مطار هنا في فرنسا عنده رحلاته للجزائر. هذا بالنسبه دوكا كاين رحلات. اختي درتو تيست. التيست اللي راح ديروه في الجزائر هو سي ان تيست انتيجينيك، سي با ان بي سي ار، صافي دير ماشي يدخلوا لنا في النيف باش يشوفوا. سي ان تيست انتيجينيك، سي اون غوت دو سون اللي يهزوها ويديروا عليها ان تيست كي نورمالمون 10 مينوت ويخرج 10 مينوت ويخرج.
يقولوا لك اسكو بوزيتيف ولا نيجاتيف. نورمالمون كي تديه منا بي سي ار نيجاتيف راح تخرجي نيجاتيف تروحي بصح تفهموا باللي راهو هذه الرحلات ديجا 3 رحلات اللي يدخلوا المطار هو ريبو مدين في نهار واحد راح يكون فيه وقت بزاف باش يديروا لي زاناليز، باش يشوفوا الاوراق، باش يخرجوا لي ريزولطا، باش تهزي لي باجاج تاعكم. ل3 طائرات تدخل للمطار هو ريبو مدين راح تكون خدمه كبيره. يعني هذا وين بداو هذا وين نورمالمون هاد الاجراءات كانوا يديروهم من قبل. يعني لو كان بداوهم من قبل كان دوك تكون حاجه سهله. نورمالمون هاد الاجراءات داروا من قبل. يعني دوك ما يحشروا الناس في جوان جويي بصح ما عليش نقولوا كنا نعيطوا على الحضور راح يحلوا لنا فتح جزئي، ما عليش ليسونسيال يحلوا لنا فتح جزئي. راني قلت ان شاء الله الاولويه تكون لهاد الناس كبار شيوخ اللي راهم هنا حاصلين بيسكاني كيما رمضان هذا في السنه كوطخا يا با مال دو فيو وشياب دي زالجيريان كي سون بلوكي يسي ولادهم في البلاد عائلتهم في البلاد. نورمالمون يبداو بهم بهذه الرحلات، يبداو بالناس اللي كانت عندهم وفيات وما قدروش يحضروا الجنازات تاع والديهم، ما قدروش ممكن ناس راهم والديهم في لي زوبيتو، خاوتهم خواتاتهم، الناس اللي عندهم حالات استعجاليه ان شاء الله يبداو بهم هما الاولين لانه الاسبقيه راح تكون لهم. لي زونفون نو جو بونس كو لي زونفون نو سون با كونسيرني بهاد لي تيست. مازال ما هضروش عليها قلت نسناو هذا البيان الاخر اللي يمدوا فيه كل التفاصيل تاع شكون يدخل واش من شركه. لحد الان رانا نقولوا باللي غير الخطوط الجويه الجزائريه اللي رايحه تدخل للجزائر لحد الان، يعني طونك مازال ما بدلوش هذه البرامج الكل راهي اون اكسكلوزيفيتي حاطينها غير الخطوط الجويه الجزائريه. مازال ما قالوش اسكو كاين شركات اخرى رايحه تدخل ولا ما تدخلش للبلاد. كاين الخطوط الجويه الجزائريه. التلقيح ليس اجباري نو باسكو ميم لي جون كي سون فاكسيني ils sont obligés de faire le test antigénique لانه انسان اللي مداير الفاكسان تاع الكوفيد ça veut pas dire qu'il peut pas attraper le covid. هو قادر نعاودوا نحكموه بصح ما تخرج لناش اظهار اعراض وما نمرضوش به لاننا محصنين يا يونيمينيتي. ça veut dire تقدري تتلاقاي مع شخص حامل كورونا تفوت لك بصح ما يكونش عندها اعراض، بصح تقدري تمديه لواحد اللي جامي مرض. لهذا يديروا لي تيست انتيجينيك باش يتاكدوا باللي راكي نيجاتيف. ما تشريوش نعاود نقول ما تشريوش التذاكر مع الخطوط الجويه، ما تشريوش التذاكر سور انترنت. اصبروا حتى كي تحل الخطوط الجويه الجزائريه البرنامج نتاعها اسكو هي اللي عندها الاكسكلوزيفيتي تاع لي فول هي برك وحدها ولا كاين شركات اللي تكون معاها. ومن داتيك جو بونس كو لو نومبر كوم يلي ديفيني لو نومبر اي ديفيني ça veut dire باينه باللي 3 طائرات تدخل لفرنسا كل يوم من فرنسا ولا من اسبانيا ولا من تركيا ولا من كندا ولا من لانجلتير بيسكم دليلهم لو بروغرام واش من لي جور اللي يدخلوا فيهم. هذه الرحلات الناس راح تطول في الايروبور لانه راح بلا هذوك اللي يشوفوا لي تيست بي سي ار اللي جبتوهم معاكم راح يديروا لكم لي تيست انتيجينيك سا فا بروندر دو طون. راح يخرجوا لي ريزولطا راح يشوفوا بوزيتيف ولا نيجاتيف والوقت اللي تهزي لي باجاج يعني يفو بروندر تحطي في بالك بلي حتعقبي وقت شوي كبير في المطارات الجزائريه سواء هو ريبو مدين سواء قسنطينه سواء وهران كمرحله اولى. رانا نقولوا كمرحله اولى لانه ابخي هاد دي فول كيشوفوا باللي كلش راهو نورمال توس ديغول كيما راهم حابينه اكيد راح يفتحوا الباقي الولايات المطارات الاخرين كيما بسكره كيما سطيف تلمسان شلف هذو يعاودوا يحلوا لهم المطارات ويحلوا هنا كذلك لي فول من الدول اللي رانا فيها كيما كانت من قبل. يعني كيما كانت من قبل يعاودوا يحلوا لنا بشكل عادي. البيان يصرحوا به نورمالمون في هذا الاسبوع لانه الرحلات تبدا ل 1 جوان. نورمالمون هذا الاسبوع ان شاء الله يخرج البيان ويقولوا شنو هي الخطوط لانه ما من الخطوط الجويه الجزائريه ما تقدرش تبيع اكثر من واش رايحه تدخل من العدد اللي الطيارات تاعها واش تهز. هي دوك الخطوط الجويه الجزائريه عندها 3 فول على هو ريبو مدين et 2 autres vols sur les 2 aéroports les grands aéroports est ouest تاع الجزائر. ça veut dire عندها رقم محدد من الركاب اللي تدخلهم، عندها عدد باين تاع الركاب اللي راح يدخل الجزائر كل يوم. ça veut dire le nombre de passagers ولا le nombre de la diaspora اللي راح يدخل للجزائر كل يوم يكون محدد. ما تقدرش تركيش تجيب واير فرانس تجيب والخطوط الجويه تجيب وعسل تدخل وترانسافيا تجيب هكا ما يكونش تحكم واساسا هي راهي غير 5 رحلات يوميه فقط. يعني ما يقدرش اي شركات تروحي تشري معاها بي وتدخلي. لهذا استناو
البيان يخرج هذا الاسبوع يقولوا شنو هي الشركات اللي نقدروا نسافروا معها. هي باينه باللي الخطوط الجويه الجزائريه 90%. ويقولوا شكون الناس اللي يبداو بهذا البرنامج. نديك اوتوماتيكمون تتحل وحدها. صافي اوتوماتيكمون كي يجربوا هذا 15 يوم ويشوفوا باللي الاجراءات جات مليحه فات مليحه، وانه قدروا يتحكموا في لو نومبر دو باساجي مع لي تيست، وما كانش يعني ما كانش عراقيل، ويعاودوا يحلوا نورمالمون مع الاجراءات اللي لازم اتخاذها. يعني اصبروا ما تشريوش حتى كي يكون هناك حاجه باينه. راني نشوف فيكم البي الصباح كان ب 200، العشيه رجع 700، باسكو هذا لو فلو سور لي هاد لي بلاتفورم دو فواياج الناس كل راهي تدخل. اكيد هما رايحين حترجع مرابحه، اكيد رايحين يطلعوا في لي بيي باسكو على بالهم بلي كاينه اون فورت دوموند. هذا هو قانون السوق، قانون العرض والطلب. كي يكون الطلب بزاف راح ينقصوا من العرض باش يزيد السعر، راح يزيد السعر. الوغ لي بيي كي راكو تدخلوا لهاد لي بلاتفورم باش تشريوهم راهو لو بري اوغمونت. راهو البيي اللي كان ب 130 تردوه ب 700، ولا ما باليش انا 30 سافيا باغ اكزومبل كان عندها ان بيي بور 120 اورو، العشيه رجع ب 780. علاه؟ باسكو الناس كل راهي تدخل لهاد لي بلاتفورم باش تشري وما راهمش متاكدين باللي رايحين يسافروا مع هاد الخطوط. ما تشريوش طونك مازال ما على بالكمش، راكم نتوما اللي فوز اتون تران دوغمونتي لي بري، راكم يعني طلعتوا في هاد التذاكر وانتوما اساسا مازال ما على بالكمش واش من شركه. رانا نقولوا باللي غير الخطوط الجويه الجزائريه اللي معنيه لحد الان، يعني جوسكا مانتنون جوسكا بروف دو كونترير راهي غير الخطوط الجويه الجزائريه، لانه عدد الرحلات راهو محدد 5 رحلات يوميه. يعني العدد تاع الركاب اللي حيدخل الجزائر باين، وعدد لي تيست اللي راح يكونوا في لي زايروبور باين. صافي دير كاين نقولوا كاين 1000 جزائري راح يدخل، لازم له 1000 تيست انتيجينيك. ما تقدرش الخطوط الفرنسيه تدخل والتركيش تدخل والاسبانيه تدخل والخطوط الكنديه تدخل والخطوط ما باليش انا واش الهنديه تدخل، راح تصرى خلوطه. لهذا حدوا عدد الرحلات. هذه الرحلات راح تبدا مع الخطوط الجويه الجزائريه. سوسن يومنا الحدود الفرنسيه تفتح المطارات اخر جمعه، ما فهمتش. وي فرنسا راح تحل لي توريست، صافي دير الناس اللي راهم في البلاد وحابين يديروا دي دوموند دو فيزا توريستيك، دوموند دو فيزا توريستيك، يقدروا ابارتير دو جو بونس لي زامباساد وهاد لي من بعد نجيب لكم المعلومه تاع هاد لي سيرفيس كونسولار في الجزائر وقتاش يحلوا باش الناس تقدر دوموندي لي فيزا. بصح فرنسا راح تحل لو 30 جوان بور لي توريست. وقبيله راه وزير الصحه الفرنسي قال باللي ان شاء الله يا ربي هذا الصيف ان شاء الله سون ماسك ان فرانس. سا فو دير هاي ديجا اليوم فاكسيناو 20 مليون دو، رانا وصلنا ل 20 مليون دو فاكسيني ان فرانس. قال باللي منا الصيف ان شاء الله راح نكونوا فرنسا يعني نعاودوا نخرجوا سون ماسك ان شاء الله. يعني الحدود الفرنسيه اي تحل جو بونس لو 9 جوان، بصح بور لي توريست يعني فرنسا حتعاود ترجع السياحه فيها ابارتير دو 30 جوان. هي وبغيت نقول برك واحد الملاحظه برك. الناس اللي راهي قاعده فارغه شغل وراهي في المجموعه تاعها صفحات وتقول لك الناس راهي تجيب في الاخبار من مصادر موثوقه وتقول لك مصدر موثوق ووحده تضحك، يعني حتى اللي يزور ويترافيكي وكامل عاد يضحك، يعني ناس نساو بلاهم وجاتهم ضحكه. مصادر موثوقه لو كان ما كانتش موثوقه ما تتحطش المعلومه اللي ما تكونش موثوقه ما تتحطش. يعني معلومه لو كان ما تكونش 1000% ما تتحطش. يعني احنا حطينا المعلومه والحمد لله راهي بانت صحيحه 1000%، يعني ما حطيناش حاجه ما كانش منها. ويعني كيفاش نقولوا للامانه ويعني ضميري انا ولا نوال ولا فيروز ولا ريما ما يسمحلناش نحطوا معلومات خاطئه للناس ولا نغلطوا الناس، لانه الهدف تاعنا ما راناش نلعبوا ولا نتمسخروا ولا نحيروا في الناس. نو انا على الصفحه نتاعنا على الاقل كي تجيب معلومه مصدر موثوق تحط مصدر موثوق، يعني حوست بحثت واتصلت بناس وحوست وجات، يعني راهو كاين عمل من هاد البنات هذو اللي راهم يحوسوا ويجيبوا الاخبار الموثوقه. ما رانيش نهز انا كيما واحد العباد يسناو واش كتب بالمداح واش دار لايف واش دار منشور ويديروا له كوبي كول يحطوه من داك يقول لك الناس تجيب في مصادر موثوقه. اخدموا وجيبوا من مصادر موثوقه والناس تتبعكم. اكيد حاجه كي تكون موثوقه الناس كل رايحه تتبع، ما كان حتى مشكل. سوفيا الفحله وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته.
راح نخلص اللايف هذا باش نقول لكم او كي يكون جديد نعاود نرجع لكم ان شاء الله. ما تشريوش لي بيي سوغ انترنت.